هنا كيف ما غتشوفوا معايا واحد الوصفه فعاله زوينه بالنسبه للكحه وجربتها على ضمانتي. جربوها. عندنا ملعقه كبيره ديال الكمون اللي كيكون منقي بطبيعه الحال ومدقوق على اليد. وعندنا هنا الزيت البلديه او زيت الزيتون. هنا على حسب تكترونوا هذاك الكمون ديالكم. صدقوني هاد الوصفه منين تجيو يعني تستعملوها تسخنوها واحد شويه، يعني غير كتسخن وكتستعملوها، صدقوني راها وصفه فعاله بزاف بزاف. صدقوني راه غادي تعجبكم بزاف وغادي تداويكم. الله يشافي الجميع ان شاء الله. نصحكم هذه الوصفه تستعملوها، واللي بغى يدير فيها العسل يدير العسل الحر بطبيعه الحال. دفيوها واحد شويه. كتستعملوها في الليل ملعقه كبيره وفي الصباح ملعقه كبيره على الريق، يعني حتى في الليل ديروها على يعني ما تشربوا موراها لا ما لا حتى شي حاجه. راها وصفه مجربه بالنسبه لي، انا جربتها ليا ولوليداتي، وصفه راه غتعاونكم بزاف بزاف. ونتمنى لكم الشفاء الجميع ان شاء الله.